اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ورجعنا لكم في الجزء الثاني بتاع الفرفوش والا البسباس. احنا نقولوا له بسباس وفي الجهات يقولوا له فرفوش. هذه التقليه، انا راني عملت شوية حد 3 صحينات برك. هذيك شربة العشاء، شربة بالمفروم قاعدة تطيب نحضرها، وهذيك الخضرة قاعدة تفور. توا باش نرمي عليها البسباس والتابل والبصل مع بعضها. انا راني طيبت حتى 3 صحينات شوية، حتى خدامه اليوم خدموا شوية الصباح ومشاو يرجعوا العشية، ما همش فاطرين هوني. 3 صحينات انا وتوتو واشرف شوية وبرا. عملت 4 بيضات بسباس كهو، شوية نفطروهم ونقوموا وكهو. ارى شوفوا محلاها حمراء، محلى لونها. وتويكا ايش باش نعملو توا؟ باش نرميو لها راهو تقليه البسباس راهي ما تتمرقش، راهي تتقلى وتطيب في زيتها، وكل مرة نزرقوا لها قطيره ماء. رميت لها التابل، هيك التابل يعمل ريحه تهبل. هوني ثم ربطه تابل وهوني كيف كيف ربطه تابل تعمل ريحه. راني انا مانيش قاعدة نقول لكم طيبوا كيفي، قاعدة نشارك فيكم وبرا اكا، وعلى خاطر البنية راهو كل واحد يطيب كيما يشتي. بنوتي هذه ربي يحفظها وربي يخليها، راني نحبها برشا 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 برشا. هي تقول لي يا حماتي وانا نقول لها يا كنتي. وصحيح انا والله لا نعرفها لا معرسه لا صبية، لا نعرف عليها، معناتها اللي نعرفوا عليها كوني نحبها ونموت عليها. عندها كومنتيرات محترمين، عندها كلام محترم، انسانه خلوقه، انسانه طيبة. هيك علاش انا حبيت نطلعها. ربي يبارك لها ان شاء الله، وربي يفتح عليها، وربي يرزقها، وربي يعطيها ان شاء الله ما تتمنى هي والسامعين الكل اللي مع بعضنا. اقسم بالله ريحه البسباس تهبل. باهي نحب نقول لكم حاجة، شكون كان كيفنا احنا قبل؟ احنا قبل في الستينات وفي السبعينات كي كنا صغيرات، كانت امي يرحمها تبدا تقلي في البسباس، واحنا نبداو دايرين بيها الواه، نحبوا ناخذوا طرف خبز مغطس بتقليه البسباس، نحبوه يرحمها. كانت مسيكنه تهز شوية بس تقليه في صحن وتقص الخبز جرارات وتغطسنا الطريف الخبز، تحطهن في صحين صغير ونبداو ناكلوه واحنا ننقزو واحنا نشطحو واحنا شيخين. هذايا رميتو يفور، وتوا باش نغطيه هكا بالباهي حتى لين يفور بالكدا، وبعد لي كان نرمي الكسكسي. وكيما بدينا بالصل.